السلام عليكم، معاكم دكتور حاتم. أطفال كتير بيكون عندهم مشاكل في التغذية بتاعتهم وبيوصلوا كمان لسوء التغذية على أساس إن نوعيات الأكل بتاعتهم بتبقى مش كويسة. معظم الأطفال بيحبوا السكريات والحلويات والحاجات اللي بيبقى طعمها مسكر، وقدام كده ما بياكلوش الأكل بتاع البيت، الحاجات الصحي، الأكل الصحي، الغذاء المفيد، فبالتالي بيطلع عندهم سوء في التغذية. النهارده هنقدم وصفة للأكل أو خلطة للأكل نقدر نحضرها للطفل ونعينها في التلاجة وندي للطفل منها كميات محددة كل يوم. طعمها بيكون كويس جدا، بتبقى مسكرة، بتحل المعادلة اللي ما بيننا وما بين الطفل ان يكون طعمها مسكر وفي نفس الوقت تدي الطفل صحة كويسة وميزان كويس. تابعوا معايا الفيديو ده هتعرفوا فيه معلومات كتير كويسة. في الاول ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، تشتركوا لنا في القناة لو لسه ما اشتركتوش معانا لحد دلوقتي، وتنزلوا تبصوا بصة في الوصف تحت هتلاقوا كل حاجة عننا، ولو احتجتوا اي حاجة سيبوها في التعليقات وانا هرد عليكم قدر الامكان ان شاء الله. اطفال كتير بتعمل لنا مشاكل في التغذية بتاعتهم بسبب نوعيات الاكل اللي بياكلوها. بيحب حاجات معينة وما بيحبش حاجات تانية، ويا ريت الحاجات اللي بيحبها دي بتكون مفيدة، لا هي بتبقى غالبا حاجات سكريات، حلويات، حاجات مش مفيدة خالص. بيبدأ الطفل ياكلها بكميات كبيرة، تبدأ تسد نفسه عن الاكل التاني، ما بيبقاش في مكان في بطنه للاكل اللي احنا بنبقى عايزين ناكله له، وبالتالي الطفل ده مع مرور الوقت بيبدأ يحصل له مشاكل كتير من سوء تغذية. ممكن السنان بتاعته يحصل فيها تسوس، ممكن العظم بتاعه بيكون ضعيف. الطفل ده بيبقى مناعته ضعيفة فبيقعد يتعب كتير. عشان كده بنحاول ان احنا نجيب طرق نغذي بيها الطفل كويس ونرضي غروره برضه ان احنا نديله حاجات مسكرة. الفيديو اللي هنتكلم فيه النهارده هنتكلم عن تركيبة اكل كده بنبدأ نوفرها للطفل، بيكون طعمها حلو جدا، تبقى مسكرة، بيبقى طعمها كويس، السعرات الحرارية العالية اللي فيها دي بتساعد ان وزن الطفل يتحسن، وفي نفس الوقت بتستخدم كابيتايزر، يعني كمان بتفتح شهيته على الاكل على مدار اليوم، فبتبقى حاجه كويسه قوي ان انا اقدر اديها للطفل. الوصفه اللي هنتكلم عنها النهارده بتتكون من كذا مركب، يمكن اهم مركب فيهم او اول مركب فيهم اللي هو الزبيب. احنا طبعا عارفين ان الزبيب ده اللي هو العنب المجفف، وعارفين كلنا ان الزبيب ده قد ايه طعمه مسكر وقد ايه بيبقى طعمه حلو، والاطفال غالبا بتحبه وما بيبقاش فيها مشكله في انها تاكله. بس الزبيب برضه ليه فوائد كتير. الزبيب مثلا فيه سعرات حراريه عاليه قوي، يعني نص كوبايه الزبيب فيها تقريبا 216 سعر حراري، وده رقم كبير على فكره. يعني لو غذينا الطفل على الزبيب هتبدا احتياجه من السعرات الحراريه اليوميه هيكون كافي، وبالتالي وزنه كمان هيتحسن كويس. ده غير ان الزبيب فيه نسبه كبيره من السكر الطبيعي، يعني برضه نص كوبايه الزبيب فيها تقريبا 42 جرام من السكر الطبيعي. في فرق ما بين السكر الطبيعي اللي بيكون موجود في الفاكهه والسكر اللي بيبقى موجود في الحلويات، ده حاجه وده حاجه. فلما بندي الطفل الزبيب بياخد كميه كبيره من السكر الطبيعي، ودي بتبقى حاجه مفيده جدا بالنسبه للطفل. غير ان برضه بيبقى فيه نسبه كبيره من الالياف، يعني برضه قلنا ان نص الكوبايه ديت فيها تقريبا 2.7 جرام من الالياف، ودي برضه نسبه كبيره جدا. يعني قلنا في سعرات حراريه عاليه وفي سكر كويس وفي نسبه الياف كبيره. عشان كده فوائده للطفل بتكون مفيده في حاجات كتير قوي. اول حاجه ان نسبه الالياف الكبيره اللي موجوده في الزبيب دي بتحسن الهضم عند الطفل وبتساعد ان الاخراج عند الطفل يكون كويس. أطفال كتير بيعانوا من الإمساك على مراحل عمرهم، عشان كده لما بنديلهم الحاجات اللي بيكون فيها نسبة كبيرة من الألياف الطبيعية الإمساك ده بيتعالج والإخراج عندهم بيتحسن وما بيبقاش عندهم مشاكل في الجهاز الهضمي. فمهم إن أنت تدي طفلك دايما الحاجات الأغذية الغنية بالألياف واللي فيها نسبة ألياف عالية عشان الإخراج عنده يتحسن والهضم كمان عنده يتحسن. الطفل لما بياكل الزبيب الهضم عنده بيتحسن بسرعة، فمعدته بتفضى بسرعة فيرجع يجوع تاني. عشان كده بنستخدم الزبيب ده بنسبة كبيرة للأطفال كفتح للشهية. لما بنديه للطفل بيبدأ الطفل يحتاج ياكل كتير، وبيبدأ الوزن بتاع الطفل يتحسن بنسبة كبيرة عشان احتياجه للأكل بيزيد وشهيته كمان بتزيد وبتتحسن. كمية المعادن اللي موجودة في الزبيب كمية كبيرة جدا. المعادن فيه صوديوم وبوتاسيوم وكالسيوم وحديد وفيه حاجات كتير قوي. نسبة الكالسيوم العالية اللي موجودة في الزبيب ديت بتساعد ان العظم بتاع الطفل يكون كويس، التسنين بتاع الطفل يكون كويس، مراحل التطور الحركي بتاعت الطفل تبقى كويسة، كثافة العظم كمان تكون كويس. فبالتالي الأطفال اللي بيكون عندهم مشكلة في العظم أو عنده نسبة لين عظام أو العظم بتاعه مرخرخ كده، يعني عيل ضعيف، لما بنديله الأغذية الغنية بالكالسيوم بيبدأ الطفل ده يتحسن بنسبة كبيرة وصحته كمان العامة بتكون كويسة. نسبة الكالسيوم اللي موجودة دي بتبقى مفيدة جدا، العظم بتاع الطفل بيكون كويس. مهم ان الاطفال اللي عندهم مشكله في الكالسيوم ان احنا نديلهم زبيب بنسبه كويسه. الزبيب بيحسن المناعه بتاعه الاطفال عشان بيكون في نسبه كبيره من مضادات الاكسده. مضادات الاكسده دي الحاجات اللي بتحفز الجهاز المناعي بتاعه الطفل وبتقاوم الامراض بنسبه كبيره. عشان كده الطفل اللي بيتعب كتير او بيجيله نزلات برد كتير لما بيتغذى على الزبيب بيبدا مقاومته للبرد والامراض بصفه عامه بتكون كويسه. فمهم ان احنا نحاول ان احنا باستمرار نحافظ ان احنا نديه كوجبه
دوريه بالنسبه للطفل بتكون حاجه مفيده جدا. برضه الزبيب بيبقى فيه نسبه عاليه جدا من الحديد، عشان كده بيحمي الطفل من حدوث الانيميا وفقر الدم، وبيبدا يعمل انتاج لكرات الدم الحمراء، وبالتالي نسبه الهيموجلوبين في جسمه بترتفع. الاطفال اللي بيكون عندهم انيميا لما بنغذيهم على الزبيب نسبه الهيموجلوبين عندهم بتزيد بنسبه كويسه، وموضوع فقر الدم والانيميا بتتعالج معاهم بنسبه كويسه. فدي برضو في فايده كبيره من الفوائد بتاعه الزبيب. الزبيب كمان من الحاجات اللي بتساعد على تغذيه الجهاز العصبي عند الطفل، وبالتالي الطفل بيكون ذكائه كويس وتركيزه كويس واستيعابه للمعلومات كويس، والاداء العصبي بتاعه بيكون كويس. فمهم جدا ان احنا الاطفال اللي بيبقى عندهم قله تركيز او فقدان في في التركيز او في تشتت في الانتباه، لما بنديلهم الزبيب بيبدا الطفل ده يركز كويس ويبدا يستوعب معاكي كويس، ومعلوماته تبدا تثبت في دماغه، ما ينساش بسرعه. الطفل اللي بيتغذى على الزبيب تركيزه بيكون كويس ونشاط المخ عنده بيكون حلو، فمهم جدا ان احنا نغذي الطفل على الزبيب. ده بالنسبه لفوائد الزبيب للاطفال. بالنسبه بقى لفوائد الزبيب للكبار ده بتبقى حاجات كبيره جدا. يعني احنا كمان ممكن واحنا بناكل الطفل الزبيب ناكل منه. فوائد الزبيب للكبار هايل جدا. يعني مثلا الزبيب بيساعد بنسبه كبيره على تهدئه الاعصاب وعلاج التوتر، ودي بتبقى حاجه مهمه قوي. احنا كلنا كده متوترين وقلقانين، فلما بناكل الزبيب بيهدي الاعصاب عندنا، وبيساعد ان التوتر ده يقل كمان بنسبه كبيره. بيساعد في تنشيط خلايا المخ وده مهم. بيساعد في زياده طاقه الجسم ودي برضه حاجه كويسه. وبيساعد في تحسين التمثيل الغذائي في جسمنا، وبيقلل الاحساس بالارهاق والتعب. بيقلل من احتماليه التهاب المفاصل. الحوامل كمان لو كلوا الزبيب بيساعد على تثبيت الجنين في الرحم، ودي بتبقى حاجه مهمه جدا. بيساعد برضه على التخلص من البكتيريا الضاره اللي بتبقى موجوده في الجسم، ودي حاجه بتفيدنا بنسبه كبيره. الناس اللي عندهم ارتفاع في الضغط بتاع الدم بيقلل نسبه ارتفاع ضغط الدم، وبيقلل نسبه الكوليسترول اللي موجوده في الدم كمان. بيقلل نسبه الاصابه بالسرطانات وخصوصا سرطان القولون. الناس اللي بيكون عندهم اصابه بالبواسير بيعالج بنسبه كبيره نسبه البواسير اللي بتبقى موجوده عندهم. الناس كمان اللي عندهم حموضه بيقلل نسبه الحموضه اللي موجوده في المعده، ودي بتبقى حاجه مفيده جدا. زي ما شفنا الزبيب مفيد للاطفال ولينا احنا كمان، فمهم ان الطفل ياكله، مهم كمان ان احنا ناكله. ده اول مكون اللي هو الزبيب. المكون الثاني اللي هنتكلم عنه النهارده الموز. الموز اتكلمنا عنه في فيديوهات كتير قوي، قلنا قد ايه هو مفيد للاطفال، وقلنا ان الموز ده بيعتبر الغذاء المثالي لزياده وزن الطفل. طعمه حلو جدا، الطفل بيحبه، يقدر ياكل منه كميه كويسه والطفل هيستفيد منه. بس برضه عشان نبقى عارفين الكميه اللي الطفل بياخدها، الطفل الكبير بناخد تقريبا موزتين في اليوم، ده حد اقصى، ما بناخدش اكتر من كده. الطفل الصغير اللي هو تحت السنه ياخد نص موزايه متوسطه لحد موزايه، ودي تبقى كميه كويسه. اكتر من كده مش هيكون تمام، عشان في ناس بتيجي تسالني طب يا دكتور هو الطفل يقدر ياخد قد ايه من الموز؟ الطفل الكبير بياخد موزتين، الطفل اللي تحت السنه ممكن بياخد من نص موزايه متوسطه لموزايه. دي الكميه اللي مسموح بيها للاطفال في السن ده. الموز فوائده كتير قوي للطفل. اول فايده ان هو بيبقى من الفواكه المشبعه. يعني الطفل لما بيبدا ياكل الموز بيبقى فيه نسبه سكريات طبيعيه، وبيبقى فيه نسبه سعرات حراريه عاليه والياف، دي بتدي الطفل احساس للشبع، وبالتالي بتمد الطفل بالطاقه. والاطفال اللي بيكون عندهم ارهاق وبيتعبوا بسرعه لما بيتغذوا على الموز بيعالج معاهم الارهاق بنسبه كبيره والضعف العام بنسبه كويسه. الموز كمان بيبقى فيه تريبتوفان. التريبتوفان دوت بيتحول في الجسم للسيروتونين، والسيروتونين ده بيدي احساس للاسترخاء عند الطفل، وبينشط كمان او بيعدل كمان الدوره بتاعه النوم. فالطفل اللي بياخد الموز بيبدا يسترخي، يبدا يبقى سعيد، يبدا يبقى جميل، ينام نوم متصل، ما يبقاش النوم بتاعه مقطع، وبالتالي ده بيساعد ان النمو كمان بتاع الطفل يكون كويس. الموز بيبقى فيه نسبه كالسيوم عاليه بتخلي عظم الطفل كويس، وبتخلي اسنان الطفل كويسه، وبالتالي كمان مراحل التطور الحركي بتاعت الطفل بتكون كويسه. الموز كمان بيكون فيه نسبه عاليه من الحديد وفيتامين اي. الحديد بيساعد ان الطفل ما يبقاش عنده انيميا وفقر دم، عشان كده الطفل اللي بيذاكر يبدا الطفل يركز كويس ويبدا يستوعب المعلومات معاه كويس وما ينساش بسرعه، وده بيكون مهم قوي للاطفال في فتره المدارس اللي احنا فيها دلوقتي. وزي ما قلنا ان الموز بيبقى فيه سيروتونين، وده برضه بيساعد ان الطفل يبقى هادي، والتوتر عند الطفل يبدا يقل بنسبه كبيره. الاطفال اللي بيبقى عندهم توتر او عدم انتظام في دوره النوم لما بياخدوا الموز التوتر ده بيروح، ودوره النوم عندهم بتنتظم بنسبه كويسه. الموز كمان فيه نسبه كبيره من فيتامين سي، وده بيحفز الجهاز المناعي بتاع الطفل، وبيخلي الطفل يقاوم الامراض، خصوصا ادوار البرد والانفلونزا والحاجات اللي بتبقى منتشره في الشتاء. عشان كده الاطفال اللي بتتغذى على الموز بيقاوموا نسبه الامراض بنسبه كبيره، عشان الجهاز المناعي عندهم بيشتغل كويس، عشان نسبه فيتامين سي العاليه اللي موجوده في الموز. الموز كمان بيساعد على تنشيط الذاكره بتاعه الطفل، وبالتالي بيبقى فاكهه من فواكه الذكاء، لان هو بيخلي الجهاز العصبي عند الطفل يشتغل كويس، التركيز بتاع الطفل يكون كويس، وان الطفل ما ينساش بسرعه. عايزين نخلي طفلكم ذكي يبدا ياكل موز بنسبه كويسه. الموز عشان فيه الياف كتير ومعادن وفيتامينات بيساعد ان البشره بتاعه الطفل تكون ناعمه كده وجميله، وان الشعر بتاع الطفل يكون ناعم وبيلمع.
عايزين نخلي طفلنا امور كده وجميل ناكله موز. ده المركب الثاني. المكون الثالث اللي هنتكلم عنه النهارده السمسم. السمسم يمكن لسه متكلمين في فيديو قريب عنه وقلنا قد ايه هو مفيد بالنسبه للاطفال. سمسم فوائده كتير قوي. قلنا ان نسبه السعرات الحراريه العاليه اللي فيه بتساعد ان وزن الطفل يتحسن كويس. قلنا ان فيه نسبه كالسيوم كويسه، في نسبه زنك كويسه. الكالسيوم والزنك دول بيكونوا كويسين عشان صحه العظمه بتاعه الطفل. وبيبقى فيه دهون صحيه، دهون احاديه غير مشبعه، بتخلي ان المخ بتاع الطفل يتغذى كويس وبتخلي صحه الطفل كمان كويسه. عشان كده السمسم بيبقى فوائده كتير قوي للاطفال. بيبقى فيه كالسيوم وفيه زنك وفيه فيتامين دي وفيه احماض دهنيه وفيه اوميجا بيخلي تركيز الطفل كويس، غير ان فيه نسبه كبيره من السعرات الحراريه وبالتالي بيخلي الوزن بتاع الطفل يكون كويس واحتياج الطفل اليومي من السعرات الحراريه يكون كافي. فده المركب الثالث او المكون الثالث. تعالوا اقول لكم بقى الوصفه دي بتتعمل ازاي، وتعالوا اقول لكم نقدر نديها لمين من الاطفال وفي عمر قد ايه. اول حاجه هنجيب نص كوبايه من الزبيب، تاني حاجه هنجيب موزتين متوسطين، تالت حاجه هنجيب معلقتين كبار من السمسم المطحون. هنحط الحاجات ديت مع بعضها ونحطها في الخلاط ونبدا نضربها مع بعض بحيث ان يكون القوام بتاعها متجانس، ونضيف معاهم 3 معالق من عسل النحل. وبعد كده نعين الكميه ديت في الثلاجه، وكل يوم الصبح بندي الطفل معلقه قبل الفطار بنص ساعه ومعلقه قبل الغداء بنص ساعه. زي ما قلنا ان الزبيب بيبقى من الحاجات الفاتحه للشهيه، فبالتالي لما بنديها قبل الوجبه بيبدا الطفل يتغذى كويس وبيبدا الطفل يخلص الكميه المطلوبه منه. تعالوا بقى نقول مين اللي نقدر ناخدها. احنا في العادي بنديها لاي طفل اكبر من سنه، مفيش فيها مشكله. عايزه تديها للطفل الاصغر من سنه بنبدا نشيل منها عسل النحل، بنكتفي بالموز وبالزبيب وبالسمسم. دي نقدر نديها للاطفال من بعد 6 شهور، ما فيهاش مشكله خالص. بس بنشيل منها كميه الايه اللي موجوده من عسل النحل، عشان احنا عارفين ان عسل النحل ده بنديه للاطفال اللي من بعد السنه. في امهات كتير بتسال عن الاطفال اللي عندهم انيميا فول وبيبقوا عايزين وصفات للاطفال اللي عندهم انيميا فول. احنا ممكن الطفل اللي عنده انيميا فول نديله نفس الوصفه دي بس نشيل منها السمسم. هنكتفي بالزبيب والموز والعسل. دي هتبقى مفيده جدا بالنسبه للطفل ده وهتغذيه بنسبه كبيره وهتفيده في حاجات كتير قوي. دي تقريبا الوصفه بتاعت النهارده. مهم جدا ان احنا نتعب عشان الولاد ياخدوا اكل يكون يرضيهم برضه وفي نفس الوقت يرضينا احنا كمان، ان يخلي صحه الطفل كويسه ووزنه كمان كويس. في الاخر بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو، تشتركوا لنا في القناه وتفعلوا الجرس عشان توصلكم الفيديوهات الجديده بتاعتنا ان شاء الله. وتنزلوا تبصوا بصه في الوصف تحت هتلاقوا كل حاجه عننا، ولو احتجتوا اي حاجه سيبوها في التعليقات وانا هرد عليكم قدر الامكان ان شاء الله. وشكرا لكم.